مني تكتب هذاك اللي هو كنكتب فيه le héros du rire، le héros avec AUT à la fin، يعني كان عنوان جميل جدا في تيلي بلوس كنعتقد، وقراه تيلي بلوس كان وقراه السي توفيق بناني سميرس اللي كان انذاك المدير، باش تعرفوا القيمة ديال المقال الصحفي، باش تعرفوا القيمة انذاك ديال المقال الصحفي او الناقل اللي كيكتبوا الصحفي اللي الحمد لله تيكون عنده اسم وعنده مصداقيه. فمني قرا السي توفيق بناني السميرس اللي هو الرئيس المدير العام للتلفزيون دوزام، اتصل بيا هو شخصيا في الوقت اللي كنت انا كنضارب باش نشوف المسؤول على الانتاج في القناة الاولى وفي القناة الثانيه. هو كمدير عام مني قراه اتصل بيا، فقال ما يمكنش هذا السيد يكتب عليه، هذا السيد يكتب عليه هكذا الا وعنده un bagage او لا عنده امكانيات اللي خصنا نشوفوها. وعيط لي للتليفون. كانت هذه واحد المسالة مضحكه، لان من عيطينا كنت ديك الساعة مدير ديال l'agence في بنكه، يعني.